Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. جيتكم في الفيديو الثاني من الإقامة الجامعية. كنا أنا وصحاباتي نشرو في البلاد، درنا ثاني shopping. كم عارفين اللي وحدة كي تكون مخطوبة وكاع يعني obligé كل سيمانة تروح للسوق تشري واش يخصها واش تحتاج. دوك نروح نطلع la chambre تاع انا وصاحبتي ونوري لكم واش شرات ب les prix بكلش. يعني شرات قش شباب quelques trucs نوريهم لكم وتشوفوا les prix، يعني تقارنوا بين البلاصة اللي كنتم فيها والبلاصه نقول لكم انا ثاني من شريتها. نتمشى اني رايحة لل chambre شيرات ونوري لكم. Voilà شيرات، انا طالعه في الدرج من bloc ل bloc. Voilà voilà الشيرات، نطلع ل chambre تي نوريكم. خلي صاحبتي تلاقيت عندها ضياف، خليناهم يبدلوا وانا نجي نوريلكم هنايا واش شريت. يعني نلبي لكم في طلباتكم، نتوما قلتوا لي ورينا المشتريات. Voilà ma chambre. فراشي انا وصاحبتي راه حتى في ال chambre ال deuxième تاعنا. البارح بتنا مع صحاباتنا، درنا السينما وصاي. Oui دقيقة دقيقة. Voilà شيرات، شفت هادي الصندال، هادي خلصتها 150,000، يعني 150,000 بدراهمنا. في عندنا في مستغانم في البلاد. شابة. هي دير 160. شوفي ال tissu كي دايرة. هي دير 160 وخلاها لها 150. وشرت واحد la robe تاني كي شابة في ال jaune، فيها ال jaune noir، عجبتني بزاف. نجردها بلاصتها. واه بصحتها حبيبتنا، ربي يهنيك. بصحتك. قالك هذاك شغل جاي فيه الاخر la robe تاع هذا يجي من فوقه. اييه يجي من فوقه كاع. واه ويجي débardeur تحته. عليك الشيرات هذا فيه الدونتيغ من شباه ديك même تلبسو وحده بالسروال وجايت مع هذه. Mais ensemble. وا ensemble جاي مع هذه la robe. حجابات. واه شباب 300 وشي. شوفوا هذا اللي جاي ال ensemble جاي voilà ceinture معاه. هذيك نديرو هكا قالتو. شوفوا فيه هذه la ceinture وفيه هذا la robe، يعني presque تاع style débardeur منا. هاليك نوريها لكم les côtés. Voilà les côtés شوفوا كي دايرة même، يعني قماش بارد وشباب كلش. Voilà جاي هكا هكا، تجي تلبس هذه وتزيد هذه فوقه، تلبس هذه فوقه. واه وثاني تبغي يعني تستغلها كيما دركا راه جاي الصيف والعروسات، تبغي دير هذه وحدها ودير معها la ceinture وصاي هذا مكان. وهذه même تلبسها مع السراويل. Voilà الشيرات، شوفوا كي وريتها لكم. صاحبتي دركا سقمتها لي الحزام تاعها la ceinture تاعها الفوقانيه هكا، ديكوريت مع هذيك la sandale هكا باش تبان لكم. نتمنى تكون عجبتكم، يعني سلعه هايلة. Même هذه كشغل تربح يعني ثلاث حاجات في حاجة واحدة كيما نقولوا حنايا. هذه قلت لكم تقدر تلبسها في عروسه في الصيف وحدها، وهذه الفوقانيه تقدر زعما ديرها مع زعما تلبس سروال، زعما دير سروال كاع وديرها من فوقها تستغلها، ومنها تجي شوية large باش في المشتات دير يعني تريكوات تحتها وكلش. وهذه la robe تجي serrée، تجي يعني مزيره. وهذا هو روتين يعني مشتريات واش وريت لكم اليوم. وقعدوا معنا في الفيديوهات القادمة ان شاء الله. انا دوكا نروح نجيب صوالحي من عند صاحبتي تحت في ال chambre عند وين كنت ونجي. وهذه هي ma chambre تاعي. باي باي وتهلاو في روحكم. ما تنساوش j'aime الفيديو، partager في ال groupe اللي تبغي ت partager، خليو commentaire، وباي باي، تهلاو في روحتكم بزاف بزاف.